زكل مايك زكل مايك، والله لأنيك اختك وخليك ترقد وتشكل لايك. ولك مدمن الكحول والله لارفع ايري على كلسون اختك لخليه من ضربات ايري تبول. ولك يا اخو الحفيانة يلي اختك من ضربات زب ايري عريان. ولك يا اخو المنيوكة شرطك وزبي واحد نايك اختك من ضربات زب ايري جاحد. ولك يا اخو الجحش ان كان بيكم عزم اطلعوا لي على اليوتيوب لخلي اختك من ضربات زب ايري تدوب وتصيح يا ايوب عزرائيل ناكني فتح بكسي دروب. ولك اخو الجحد رح اطلع على السلم وخليك من ضربات زب ايري تتعلم. رح انيك اختك في مزاجي لمعنكر، رح انيك وافتح بكس الهكر، رح انيك اختك على اخت البد شد على ايدك يا اخو الحيوان طالبك على اليوتيوب من راسي لراسك طلوعتك وراس اللي بدي شد على ايدك، وانا لحالي اللي بدي انيك اختك بسهر الليالي. هيك بس عم بسجل لك صوت اختك شوي لانيك اختك وتقلي في مي يا اخو الملك. هذا مدس، هذا عمل زي انا كبير عم بنيك اختك. تمام، اذا كان فيكم عزم واحد فيكم يطلع لي على اليوتيوب يلا، انا ما بدس على برامج اخوات شارموخة. تعالوا على اليوتيوب لانيك خواتكم، تعالوا.